Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba bikum fi mawqi' Bac Facile. Aujourd'hui, on va expliquer thermodynamique partie 3. هاد البارتي غادي تكون شويه ماتيماتيك الناس اللي ما عندهمش لا باز كيفاش يحددوا ديفيرونسيال توتال اكزاكت. بون اذا باش نفهموا اكثر اشنو عندنا في هاد البارتي هادي، اولا تعرفوا بعدا على لا ديريفي. باغ اكزومبل عندي هنا اف لي اكس ايكال، نقولوا مثلا عندي ساد 4 اكس بلس كوسينيس اكس. حنا نقولوا بغيت الاشتقاق ديالها، اذا في هذه الحاله اف بريم لي اكس 4 اكس لا ديريفي ديالها هي 4 كوسينيس اكس لا ديريفي ديالها هي موان سينيس اكس، وكنقولوا ان لا ديريفي ديال اف دي لي اف كتساوي اف بريم لي اكس كتساوي 4 موان سينيس اكس. صايي بون الى عندي هنا دو فاريابل، نفترض عندي جي لي اكس ايكال اكس يكغيك، نديرو 3 اكس يكغيك باش تفهموا اكثر، 3 اكس نديرو او كاري يكغيك يلاه، اذا بليس 4 اكس سيغ يكغيك. اذا الا بغيت لا ديريفي ديال دو فاريابل اشنو كندير هنا؟ كنكتب، تبعوا معايا، كنكتب دي جي، لاحظوا دي كي دايره ايكال، كنلوح كنفتح واحد القوس هكا وكندير هنا دي وكندير هنا خط بليس واحد القوس هكا وكندير خط وكندير دي. اول حاجه كنديريفي بارابور اكس، دونك كندير هنا دي لي اكس، والمره الثانيه كنديريفي بارابور ايكغيك، كندير دي ايكغيك. وهنا اش كنديرو؟ ماشي كنديرو دي، كنديرو ها 6، لاحظوا 6 دايره بحال هكا، الا قلبتها شفتي تولي دايره بحال هكا، اذا كنديرو بحال هكا. لاحظوا دي لي جي سيغ دي لي اكس، لاحظوا كي دايره حيت هادي ديريفي بارتيال اشتقاق جزئي، ثم دي لي جي سيغ دي لي ايكغيك. لاحظوا معايا هنايا بمعنى انه في الاول كنشتق الداله وكنعتبر اكس لي فاريابل وكنعتبر هنا شنو ايكغيك كونستون، كندير بتيت ايكغيك كونستون. المره الثانيه كنعتبر ايكغيك هو لي فاريابل وكندير هنايا اشنو هو اكس كونستون. اذا في هذه الحاله تبعوا معايا دي لي جي اش كتساوي لنا؟ كنفتح القوس، لاحظوا معايا الا كانت اكس لي فاريابل كاع ما غنتسوق الايكغيك، غنعتبرها بحال شي حاجه تعطي باش تجيك ساهله، لوح في ايكغيك شي رقم 2 ولا 3 فهمت. اذا ما تسوقش الايكغيك، لا ديريفي دو اكس او كاري سي كوا؟ سي 2 اكس، دونك 2 مع 3 هي 6، غادي تكون عندي 6 اكس يكغيك. لا ديريفي دو 4 اكس سي 4، ما تسوقش انا داك يكغيك، اعتبرو بحال شي رقم. لا ديريفي دو 4 اكس سي 4، دونك غادي تعطيني بلس 4 سيغ يكغيك. هادشي كلشي حيت في الاول اشتقيت بالنسبه لدي لي اكس، لاحظوا دي مقاده، هادي دي دايره بحال 6 مقلوبه، بليس كنفتح القوس، هاد المره ايكغيك هو لي فاريابل، دونك ما غنتسوقش الاكس. الاشتقاق ديال هذا كله بحال شي رقم، 3 اكس او كاري ايكغيك، الاشتقاق ديال 6 ايكغيك باغ اكزومبل هي 6، دونك الاشتقاق ديال 3 اكس او كاري ايكغيك هو 3 اكس او كاري بليس، لاحظوا 4 اكس سيغ ايكغيك. حنا عارفين ان الاشتقاق ديال 1 على ايكغيك هو شنو؟ هو ناقص 1 على ايكغيك او كاري، هذه معروفه في الاشتقاق، ناقص 1 على ايكغيك او كاري. دونك انا ما غاديش نتسوق ل 4 اكس، غادي تعطيني ناقص 4 اكس على ايكغيك او كاري، اذا هو هادشي كلشي دي دو ايكغيك باش نفهمو. وكاين واحد القضيه خصكم تنتبهوا ليها مزيان، اذا هذا كيتسمى ديفيرونسيال توتال اكزاكت باردون، ديفيرونسيال توتال اكزاكت. اذا دي تي او، ثم هنا كيتسمى ديريفي بارسيال، اذا هذا كيتسمى ديريفي بارسيال. مزيان حتى الحاله متبعين معايا. لاحظوا معايا، نعتبروا ان هذا التعبير اللي هنا هو بوتيت ا، ونعتبروا هذا التعبير اللي هنا بوتيت بي. لاحظوا معايا هاد ا الا مشيت اشتقيت ديلو ا سير، دابا هي كاينه دي ايكغيك، انا نعتبروا اشتقيتها على دي دو اكس، تبعوا معايا غنشتقها دابا بالنسبه لدي دو اكس. 3 نعتبر اكس هو لي فاريابل،
3 اكس او كاري ايكال كوا ايكال 6 اكس. اذا موان 4 اكس او كاري موان 4 اكس سيغ ايكغيك او كاري، نعتبر اكس هو اللي متغير و 4 سيغ ايكغيك او كاري كونستون، دونك كيعطيني موان 4 سيغ ايكغيك او كاري. تبعتو معايا؟ دابا انا نشتق دي دو بي، لاحظوا دي دو بي سيغ دي دو ايكغيك، حيت هي كانت حدا دي دو اكس نشتقها انا على دي دو ايكغيك. انتبهوا معايا هنا مزيان. اذا غنعتبر ايكغيك لي فاريابل، دونك الاشتقاق ديال 6 اكس ايكغيك اش كيعطيني؟ كيعطيني 6 اكس. الاشتقاق ديال 4 سيغ ايكغيك، حيت بالنسبه لإيكغيك كيعطيني موان 4 ايكغيك او كاري. الا انتبهنا مزيان غنلاحظوا ان دي دو ا، لاحظوا دي دو ا سيغ دي اكس ايكال دي دو بي سيغ دي ايكغيك. وهذه من المميزات لا ديفيرونسيال توتال اكزاكت. اذا في هذه الحاله باش تاكد انك اشتقيتي داكشي مزيان كدير هاد التعابير اللي كتشوف امامك الان. يعني كتمشي دير لا ديريفي ديال هذا بارابور هادو، كتشوف واش لا ديريفي ديال هذا بارابور هادو كتشوف واش هما ايكو باش تاكد انه راه غادي مزيان. بون هادشي اللي كنقولوه كلو لاش صالح بوركوا تو سا اكس ايكغيك وحنا خدامين بي تي في. بون اذا ما نساوش انه في بارتي 2 شرحت لي فونكسيون ديتا. دونك في لي فونكسيون ديتا نحتاجو من بعد لي ديريفي، لي ديريفي دو بي، لي ديريفي دو في، لي ديريفي دو تي، خصني نكون ضابط المسائل ديالي. لاحظوا معايا مزيان، حنا كنا بينا ان بي كتكتب على شكل فونكسيون بدلاله شنو؟ بدلاله تي اي في، و تي كتكتب بواحد الفونكسيون بدلاله بي اي في، و في كتكتب بواحد الفونكسيون بدلاله تي اي بي. اذا في هذه الحاله تبعوا معايا، الا بغيت انا لا ديريفي دو بي تبعوا معايا دي بي كندير لا ميم شوز. انا عندي دو فاريابل تي اي في، دونك كندير خط كندير دي بليس قوس كندير دي. عندي لا ديريفي الاول تي، اذا هنا كنلوح 6 مقلوبه، 6 مقلوبه 6 مقلوبه بحال شي 6 مقلوبه، ثم كندير هنا تي تي في في، وكنلوح هنايا بي وهنايا بي، وهاني حصلت على لا ديريفي توتال اكزاكت بالنسبه لبي. وكنشوف ديك الساعه لا فونكسيون ديالك كي دايره، منساوش ان بي كتساوي ان ار تي سيغ في، وكنخدم عليه وغادي نشوفو من بعد ولا نوصلو لهادشي. منساوش هنا انه هنا في كونستونت كنلوح في، وهنايا خدام على دي في دونك بي دونك تي كونستونت كنلوح هنا تي. صافي جو كرو سي كلير. الا ميم شوز بالنسبه لدي تي، لاحظوا معايا دي تي اكيد انكم غادي ديرو بوز وتكملوا دابا نتوما بوحدكم هاد المسائل وتفهموا براسكم اشنو غديروا. بون اذا هنايا ستوات مقلوبين، اذا عندنا بي و في، اذا هنا بي بي في في، وهنايا كنلوح تي تي، وهنايا بي في لي كونستونت في هاد الحاله كنلوح في، وهنا في طبعا بي لي كونستونت كنلوح هنايا بي زعما هذاك لي كونستون. الا ميم شوز بوغ في، وما كاينلاش نضيعو الوقت اكثر، المهم هو انكم فهمتوا. اما الا بغيت انا لا فونكسيون توتال اكزاكت اللي فيه بي في، دونك الا اعتبرنا حنا اف كتساوي بي في ناقص ان ار تي كتساوي صفر، وبغيت لا ديريفي دو اف، اذا في هذه الحاله عندي ثلاثه المتغيرات. كيفاش غادي ندير في هذه الحاله؟ اذا كندير قوس دي زائد قوس دي زائد قوس دي. طبعا في الحاله الاولى عندي طبعا وندير هنا خط خط خط، نلوح دوك ستاوات مقلوبين، ثم طبعا هنا عندي بي بي، وهنا شنو في في، وهنا تي تي. وهنا اش كنديرو؟ طبعا في هذه الحاله كنديرو دي لي اف، سميت هذه اف نلوح هنا اف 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 حيت لا فونكسيون جينيرال. اذا بيان سور بي اذا في او تي كونستون، في بي او تي كونستون، تي بي في كونستون، وهذه هي لا ديفيرونسيال توتال اكزاكت في حاله انني بغيت نتعامل مع لي 3 فاريابل اون ميم طون. J'espère que vous avez bien compris. نتسناونا ان شاء الله في بروميير اكس اللي هو كونتيتو دو شالور. سلام عليكم.